لقي 18 شخصا بينهم 6 أطفال مصرعهم فجر اليوم في غرق مركب كان يقلهم مع آخرين في بحر إيجا بينما كان في طريقه إلى جزيرة ليسبوس اليونانية. وذكرت مصادر إعلامية تركية أن المركب الصغير الذي أبحروا فيه من بلدة باملي التركية كان محملا بأوزان زائدة وانقلب بسبب الأحوال الجوية السيئة. وقد تمكن خفر السواحل التركي من إنقاذ 21 شخصا بينما اعتبر 41 آخرون في عداد المفقودين.